زمردة محمد الخامس ومنافسة الحسن الثاني، والعمة التي سندها محمد السادس، أول أميرة مغربية تكشف عن وجهها، وأول أميرة مغربية تلقي خطابا أمام الجماهير، وأول أميرة عربية تخصص لها مجلة التايم صفحتها الأولى، ذاع صيتها في المغرب والعالم، واستهدفها الكارهون بصورها بملابس السباحة والسيجار. سحرت بشخصيتها الأمراء والملوك، فخطبها الملك العراقي فيصل الثاني، وسحرها الشاب الوسيم الحسن اليعقوبي فحصلت عليه، وماتت وهي أيقونة تحتذي المغربيات بها. لالا عائشة، أميرة بحجم المغرب، الابنة البكر للملك المغربي محمد الخامس، والتي كانت وما تزال تمثل رمز تحرر المرأة المغربية، حتى أنها نافست شقيقها الحسن الثاني في شعبيته وحب الجماهير المغربية له، إذ كانت أيقونة الجماهير المغربية التي أعجب الجميع بذكائها وثقافتها وقوة شخصيتها. رأت النور عام 1930 تحديدا في 7 من يونيو، لتكون أولى بنات محمد الخامس من زوجته الثانية لالا عبلة. كانت الأميرة في عامها 17 حين قرر الملك أن يغير حياتها للأبد، إذ رأى فيها امرأة ناضجة على قدر المسؤولية رغم صغر سنها في ذلك الوقت، فكلفها بأن تلقي خطابا أمام الجماهير مكشوفة الوجه والرأس، وكان ذلك بمثابة ثورة على العادات والتقاليد السائدة في ذلك الزمان، إذ من المعروف أن نساء القصر المغربي لا يكشفن عن وجوههن، ولا يتعرف الشعب المغربي أو غيره عليهن. لكن محمد الخامس قرر كسر كل تلك القواعد بابنته الكبرى، فزلزل بها المجتمع النسوي بالمغرب بوقوفها أمام الجماهير لتتحدث عن دور المرأة المغربية وضرورة كسرها للقواعد وتحررها من القيود، لتكون أول مغربية تلقي خطابا جماهيريا منذ أكثر من 60 عاما. وقد صدم المجتمع المغربي بأميرته بداية، لكنه ما لبث أن تعود عليها، إذ باتت رفيقة والدها الملك في كل خطاباته تقريبا، ويصطحبها معه في كل حفل تدشين لمدرسة أو مركز تعليمي أو غير ذلك. نادت بنساء المغرب لكسر القيود والخروج إلى المجتمع، وشجعت العائلات المغربية على تعليم بناتها. كان وقوفها في ساحة كران سوكو بطنجة بملابس عصرية إلى جانب والدها الملك محمد الخامس نقطة تحول في تاريخ المغربيات، بل والمغرب كله. تصدرت مجلة التايم الأمريكية. تفوقت الأميرة على شقيقاتها بالدراسة، وقد شجعها والدها على دراسة اللغة العربية واللغات الأجنبية، وكانت من أوائل النساء المغربيات وحتى الفرنسيات المقيمات في المغرب اللواتي يحصلن على شهادة البكالوريا. وعام 1957 أفردت لها مجلة التايم الأمريكية صفحتها الأولى، إذ أظهرتها كرمز لتحرر المرأة، وتوالى نشر صور المرأة، وباتت جماهيريتها تنافس جماهيرية شقيقها الحسن الثاني، الذي ما أن أصبح ملكا حتى حاول السيطرة على شعبية شقيقته وإبعادها عن الأضواء بالمغرب بوسيلة ذكية ليست غريبة على ملك مثل الراحل الحسن الثاني، إذ عين شقيقته التي اكتسحت شعبيتها العالم آنذاك سفيرة للمملكة المغربية ببريطانيا العظمى، وكان قد كلفها بالمهمة نفسها قبل ذلك في إيطاليا. وأثناء تواجدها في بريطانيا كسفيرة للمغرب فيها، ذاع صيتها كثيرا، خاصة بعد أن ربطتها علاقة وطيدة بالأميرة مارغريت شقيقة الملكة إليزابيث، وباتت تتواجد كثيرا على الساحة الدبلوماسية بالمملكة المتحدة، ما دفع شقيقها الملك إلى مطالبتها بالعودة الفورية إلى الوطن،
حيث كان كثيرون يستغلون نشاط شقيقته للإساءة لسمعته وسمعتها بدعوى أنها خرجت عن عادات وتقاليد المملكة. فتعمد المغرضون للملك وأسرته نشر صور الأميرة بملابس السباحة أو نشر صورها وهي تدخن في محاولة لإظهارها بمظهر المرأة المتمردة على كل شيء. الحب والزواج. بعيدا عن المغرب وقبل وفاة الملك محمد الخامس، هناك إلى العراق تحديدا عام 1956 في عهد الملك العراقي فيصل الثاني الشاب الوسيم الذي أعجب بالأميرة لالا عائشة، فشد رحاله إلى المغرب وخطبها من والدها محمد الخامس الذي وافق، لكنه أجل مراسم الزواج بسبب انشغاله ببعض الأمور، وربما كان ذلك من ترتيب القدر، فقد قتل الملك فيصل في عملية الانقلاب المشهورة على العائلة الملكية في العراق، ما ألغى مشروع المصاهرة بين أكبر عائلتين ملكيتين في الشرق الأوسط. أحبت زوجها من النظرة الأولى. كانت قائمة المرشحين للزواج من لالا عائشة ممتلئة بأسماء الشبان الذين طلبوا الزواج من الأميرة المثقفة وزمردة والدها، كما كان يناديها الملك محمد الخامس، لكن أكثرهم حظا كان ذلك الشاب الوسيم حسن، وقد جذب إليه الأميرة في إحدى رحلاتها إلى مكناس مسقط رأس الشاب حسن الذي ينتسب لعائلة مكناسية عريقة، ووالده أحد أشهر أعيان العاصمة الإسماعيلية، وذلك أيضا عزز فرصه بالفوز بنسب الحسن الثاني. وبالفعل أصبح الحسن اليعقوبي زوج المرأة الأكثر تحررا في المغرب والعالم العربي آنذاك، وكان زفاف العريسين رائعا، ظهر فيه الملك الحسن الثاني وشقيقتاه لالا عائشة ولالا مليكة إلى جانبه. كان زفافا مغربيا تقليديا بكل المقاييس، لكن ومنذ عام 1961 تاريخ زواج الأميرة قرر زوجها البقاء في الظل، وبقي كذلك حتى عهد الملك المغربي الحالي محمد السادس، إذ أخرجته إلى الواجهة حادثة ضجت بها المملكة المغربية جمعاء، حين أطلق رصاصة من مسدسه على شرطي سير في يوم رمضاني قبل الإفطار بدقائق، ليصدر الملك محمد السادس قرارا بسحب رخص حمل السلاح من عائلة المقربين من الملك، بمن فيهم زوج عمته الذي أودع مصحة نفسية بعد تلك الحادثة، لكن ذلك لم يمنع الملك المغربي من الوقوف إلى جانب عمته وابنتيها في ظرفهن الصعب، رغم مرور أكثر من عقد على وفاتها، إذ توفيت الأميرة المتحررة في 4 سبتمبر عام 2011، إلا أنها ما تزال أيقونة للشعب المغربي وبناته ونسائه، وقد اشتهرت بقولها في إحدى لقاءاتها الصحفية: أنا امرأة حرة، أميرة الشعب، لست أسطورة، لكنني أشعر أني مغربية بعمق. فما رأيك بهذه الأميرة؟ وهل سمعت بقصتها من قبل؟